انت لو مكانها هتشتغل ببلاش ولا هتطلب حقك؟ انا بشتغل اونلاين ماركتينج، يعني اي حد عنده منتجات او خدمات وعايز يبيعها، انا اللي بمسك له الحملات والدعاية واجيب له الزباين وباخد نسبتي من الصفقة. المهم من فترة قريبة ليا كلمتني وقالت لي انا عندي بيت معروض للبيع وعايزينك تسوقيه. قلت لها حاضر، ومن غير فلوس عشان خاطر القرابة. صورت البيت واشتغلت عليه تسويق كويس جدا، والحمد لله قدرت أرفع السعر عن اللي كانت المكاتب مقدراه، وجبت لهم مشتري جاهز بالفلوس وعايز يمضي العقود. وهنا خالي قال لها أشكريها يا أختي، هي تعبت ورفعت لكم السعر. بس ردها كان صادم. قالت هو يعني عملت إيه؟ دي ما تعبتش ولا حاجة. الكلام وجعني جدا، خصوصا إني عملت كل ده ببلاش. وبعدين سبحان الله حصلت مشكلة في ورق البيت والمشتري لغى الصفقة. بعدها هي رجعت كلمتني تاني وطلبت مني أسوق البيت مرة تانية. قلت لها مفيش مشكلة، بس المرة دي هاخد 1.5% بس من قيمة البيع، وده عشان خاطر خالي. فقالت لي انت كده بتصطادي في الميه العكرة، وانا مش مسامحة في الفلوس. فدلوقتي انا بسأل، هل انا غلطانة لما طلبت حقي في الشغل، ولا كنت اسيب الموضوع زي المرة الاولى؟ صلوا على النبي.